إذن بالنسبة للتيبي دوزاج أسيدو بازيك en présence d'un indicateur coloré رايحين نديرو ليكزومبل دوزاج d'un acide fort par une base forte ولا نقدرو نديرو دوزاج d'une base forte par un acide fort. دركا ça dépend كل université واش دير، يا اما يديرو دوزاج d'un acide fort par une base forte يا اما دوزاج d'une base forte par un acide fort. أول حاجة لازم نعرفوها الهدف من المعايرة. علاش نديرو معايرة لونية؟ الهدف من المعايرة اللونية هو إيجاد تركيز مجهول للحمض ولا للأساس. كيما حنا المثال تاعنا يقولك دوزاج d'un acide fort par une base forte. كي يقولك دوزاج d'un acide معناته الأسيد هو اللي تركيزه مجهول. باغ كونطخ الأساس يكون تركيزه معلوم. كون قالنا دوزاج دون باز فورت باغ ان اسيد فور معناته لا باز هي اللي تركيزها مجهول. تاني حاجة لازم نعرفوها احنا راح نستخدمو لابيوريت، نستخدمو صحاحة لابيوريت ونستخدمو ان اغلين مياه ولا لو بيشير. ديما في اللابيوريت نضع المحلول لتركيزه معلوم. المحلول ذو التركيز المعلوم يوضع في الصحاحة، أما المحلول لتركيزه مجهول يوضع في البيشير ولا في الإغلين ماهر. هكا باش ما تتخلطوش. كيما حنا قلنا دوزاج دان اسيد فور باغ باز فورت معناتو لا باز تركيزها معلوم هي اللي توضع في لابيوريت، أما الأسيد رايحين نوضعوه في الإغلين ماهر ورايحين نبحثوا على تركيزه. كي نقولوا معايرة معناته الأساس رايح يتفاعل مع الحمض، يعني راح يصرى تفاعل بين الحمض والأساس. هذا التفاعل نسميوه التعديل ولا لا نوتراليزاسيون. احنا كي نقولوا أساس معناته كاين بون حنايا راح نخدموا بالان اواش كون راه أساس قوي. كي نقولوا الان اواش ان اواش معناته حنا كي نقولوا محلول ان اواش معناته عندكم ديما هذه لهنايا بصفة عامة عندكم اسيد زايد الماء يمدنا شريدة الأش 3 بلس زايد شريدة سالبة. بالنسبة للأساس مع الماء يمدنا OH مو زايد شريدة موجبة. في الحالة تاعنا حنا عندنا NaOH وعندنا HCl. إذا لهنا نلقاو OH مو والNa بلس، وفي المحلول هذا محلول HCl نلقاو شوارد H3 بلس وشوارد Cl مو. حنا كي رايحين نفتحوا لو روبيني دو لا بيوريت رايحين ينزلوا لنا قطرات، هادو القطرات من الNaOH يتفاعلوا مع ال HCl، يعني OH مو رايحين يتفاعلوا مع شوارد H3 بلس يمدونا 2H2O. أما الشوارد Na بلس و Cl مو هما شوارد متفرجة، سي دي زيون سبيكتاتور رايحين يشكلوا لنا الملح. احنا قلنا الهدف من المعايرة هو إيجاد تركيز مجهول. كيف نعرفوا التركيز هذا المجهول؟ نعرفوه في نقطة التكافؤ. في نقطة التكافؤ أول حاجة pH رايح يكون يساوي 7، ومادام عنا ان اسيد فور اي اون باز فور معناته رايح يكون تفاعل سريع وتام. يعني في نقطة التكافؤ ولا نقطة نهاية التفاعل كل شوارد ال H3 بلس الموجودة هنا رايحة تتفاعل مع الشوارد ال OH مو اللي نزلوا هنا. بيان سور هادو الحجم اللي يتفاعل مع ال HCl باش نوصلوا نقطة التفاعل نسميوه V équivalent، ما هو الفوليوم équivalent اللي وصلنا لنقطة التكافؤ. إذا قلنا في نقطة التكافؤ pH رايح يكون 7. احنا ما رايحينش نستخدمو pH متر باش نعرفو بلي وصلنا ل pH 7 باش نقولو سي بون انتهى التفاعل ونغلقو لو روبيني. احنا راح نستخدمو كاشف ملون. الكاشف الملون اللي نستخدموه هو لو بلو دو بروموتيمول. تقولوا لي عليه نستخدمو لو بلو دو بروموتيمول؟ نستخدمو لو بلو دو بروموتيمول على خاطر ما لا زون دو فيراج نتاعو
تحصل لنا البي اش 7. احنا ديما نخيرو ان انديكاتور كولوري مجال تغير اللون تاعو لا زون دو فيراج تحصل لنا بي اش ديكيفالونس. كيما رانا نشوفو عندكم لو بلو دو بروموسيمول كي يكون لو ميليو اسيد رايح يمدلنا لا كولور جون، كي يكون ميليو باز يمدلنا لا كولور بلو، وبين لاسيد والباز بين الجون والبلو رايح يمدلنا لا كولور فيرت. في هذا كي تولي لا كولور فيرت معناتها وصلنا ليكيفالونس، ويعني وصلنا بي اش 7. كيما راكم تلاحظوا 7 محصورة بين 6 و7.6، هذه نسميوها لو سو القفزة. بينما لهنا باغ اكزومبل لو فينولفتالين كيما راكم تشوفوا رايح يكون شفاف كي يكون ميليو اسيد، ويكون وردي فونسي ان روز فونسي في لو ميليو بازيك. وكيما راكم تشوفوا من 8.2 ل10 رايحه تكون غوز بال، بوي يقولي عندكم غوز فونسي. كيما رانا نشوفوا لهنا السبعة رايحه تكون قدام 8.2، يعني ما رايحينش نلاحظوا نقطة التكافؤ بما انه هذا كامل رايح يكون شفاف حتى يوصل 8.2. يعني كي نفوتوا نقطة التكافؤ وين لا كولور رايحه تتغير، يعني من المفروض ما نستخدموش خلاه لو فينولفتالين، مع انه بزاف في لي لابو يستخدموه. نورمالمون يستخدموا البلو دو بروموتيمول لانه البي اش ديكيفالونس محصور في لا زون دو فارياسيون دو لا كولور دو لانديكاتور كولوري. على هذا الاساس نخيروا لانديكاتور كولوري. بالنسبه لا مانيبيولاسيون عندنا في لابيغيت رايحين نضع لا سوليوشن اللي يكون تركيزها معلوم اللي هي الاناواج كوم اون باز فورت، ونسميوها اون سوليوشن تيترونت ولا نوتراليزونت. اما في الاغلان ماير ولا لو بيشير نضع الاتش سي ال اللي هو ان اسيد فور، بحيث نسميو هاد لا سوليوشن سي لا سوليوشن تيتري ولا انوتراليزي، تكون لا كونسونطراسيون تاعها انكوني. هذه هي لا كونسونطراسيون كون فو ديتيرميني. اولا قدام ما نبداو التجربه، قدام ما نفتحوا لو روبيني رايحين نحطوا قطرات بيان سور خلينا نعبيو مثال فوليوم دو 20 مليلتر دو اتش سي ال، نزيدوا له قطرات من البلو دو بروموتيمون اللي هو الانديكاتور كولوري. قلنا البلو دو بروموتيمول مع لاسيد يمدلنا لا كولور جون، اذا المحلول هذا لونه راح يكون اصفر. من بعد نعمرو لا بيغيت 50 مليلتر من ان اواش، من بعد نفتحوا الروبيني ونخليو المحلول ان اواش ينزل قطره بقطره قطره بقطره. بيان سور او ميم طون راح يصرى تفاعل. قلنا لو اش موان مع ال H3+ رايحين يمدولنا 2H2O. بالنسبة للشوائب ال Na+ مع Cl- رايحين يمدولنا الملح كلورير دو صوديوم. ويبقى ونخليو القطرات ينزلوا حتى يتغير اللون المحلول الى اللون الاخضر. اون فوا يولي لون اخضر معناته وصلنا لنقطة التكافؤ. اذا نغلق لو روبيني، و بيان سور ابارتيغ من لو بوين ديكيفالونس نقدروا نحسبوا التركيز من خلال القانون ان اسيد تساوي ان باز. حنا اذا نبحث عن نقطة التكافؤ باش نخرجوا القانون ان اسيد يساوي ان باز. من خلال هذه العلاقة نقدر نخرجوا لا كونسونطراسيون دو لاسيد. parmi les questions اللي يقدروا يجيوكم يقول لكم مدولي لي زيون سبيكتاتور. لي زيون سبيكتاتور ولا الشوارد المتفرجة هما ال Na+ و Cl- اللي رايحين يشكلوا لنا الملح. اما الشوارد اللي تدخل في التفاعل هي ال OH- وال H3+ اللي يمدولنا 2H2O.